انبسطوا. لا خوسيه دير بالك عليهم. ها هيك بنبصوا بعدين بناكل بوزه معهم، بنعمل لهم. لا ليك خلصوا وتعوا لهون. لا بدي اعمل لهم دورة. هيك. إيه؟ اذا اجت هذا قلي لها ما نعرف اني بدهم يروحوا، هلا اجى الزلمه اخذوا. ايه طيب okay. الله معكم. بسم الله. الله معكم.